مر حدا جنبها ما شالها للأسف الشديد، ما حدا عم يشيل الخبزة اللي حطيناها على الأرض. حفاظ النعمة، الله بيحفظها. okay انتبه، برافو. التجربة اليوم رح نحط الخبزة على الأرض ورح نشوف مين رح يشيل هاي الخبزة أو مين ما رح يشيلها. خلونا نشوف. نحن حطينا الخبزة وهلا رح نشوف التفاعل، مين رح يشيل الخبزة على الأرض. مر حدا جنبها ما شالها للأسف الشديد، كمان مر حدا جنبها ما حدا. نشوف هي الصبية، لا معقول تشيل الخبزة؟ ناطرين، ولا كأنه شافت خبزة للأسف الشديد. مرق حدا شاف الخبزة على الأرض؟ ما كمان مرق حدا للأسف، ما حدا عم يشيل الخبزة اللي حطيناها على الأرض. رح نشوف الخالي هون إذا كان في عندها ردة فعل. هي مستغربة، معقول تشوف الخبزة ولا لا؟ شافيتها كمان للأسف. لماني مر يعني عدد منيح، ما حدا يعني تفاعل. شوف هذا ولا أروع ولا أجمل من هي اللحظة. رائع، كان على البسكليت عم يلم الاشياء الصغيرة. مرحبا، يعطيك العافية، كيفك؟ شو أخبارك؟ طمني عنك، الاسم الكريم؟ تيسير بخاري عمي. تيسير، أنت انتبهت على الخبزة أنت وجاي البسكليت؟ يعني أنا جاي هيك شفتها على الأرض. دائما. هلا أنت شلت الخبزة وعم تلم الباقي منها ما؟ طبعا أكيد، الحمد لله، هي نعمة الله احفظها، الله بيحفظها. للأمانة مر حدا وما شال، فأنت على الدراجة على البسكليتة شفناك تفاعلت ونزلت وتفاجأنا، يعني أنت شايفة هي القصة. في ناس مرت هيك بسرعة ما شافتها. حفاظ النعمة الله بيحفظها، حفاظ النعمة الله بيحفظها. كويس، هاي الخبزة لو نحن ما موجودين كنت بتاخذها معك ولا بتحطها على جنب ولا؟ لا أنا زبدك هلا باكلها قدامك يعني. شو وين المشكلة يعني؟ حلو حلو، المشكلة يعني حلو. نحن ما عندنا مشكلة إذا طلع هذا المشهد على المنصة ما. شكرا لك، هي الكاميرا موجودة هون، أتمنى هيك. شكرا شكرا. كمان هون عم يمر ناس، عم تروح ناس، عم تجي ناس، وناطرين لنشوف. نحن لازم نشوف شو الأمور. مر هذا الشاب ما شاف الخبزة ومشي. okay okay الشاب، okay انتبه، برافو، شال الخبزة. تعال ربيع. okay يعطيك العافية. مرحبا، كيفك؟ يعطيك العافية، شو أخبارك؟ كيف الصحة؟ مرحبا. نحن من منصة ريلي برو، منصة اجتماعية بتعمل تجارب. الاسم الكريم؟ مهند كبور. مهند كبور. مهند، شكرا لهذا الاهتمام لك بهي القصة. حبيبي. وما عندك مشكلة إذا طلع هذا المشهد أكيد على أكيد أكيد هذا الشيء. شكرا لك. كل العالم تساوي هذا الشيء. يلا نشوف هدول الصبايا إذا رح يشيلوا هي الخبزة. برافو عليكي يا شطورة. مرحبا، كيفك؟ شو أخبارك؟ يعطيك العافية. شو اسمك؟ ديانا. ديانا، وقفي لا تخافي، قربي. أنت ليش شلتي الخبزة هلا؟ لأنه حرام تضل بالأرض. يعطيك العافية ديانا، وبتمنى دائما هيك كل اللي بعمرك يفكروا بهالتفصيل ويشتغلوا بهالقصة. شكرا لك. ممكن الخبزة؟ شكرا شكرا. شفنا تفاعل كثير مهم كرمال هي الخبزة اللي حطيناها على الأرض، وللأسف الشديد كمان شفنا تفاعل غير جيد لقطعة الخبز. بتجربة جديدة كونوا معنا ريلي برو.